السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معنا هذه السيارة MG6 GT، فيها مشكلة، السيارة ما تشتغل. تابعوا الفيديو إن شاء الله راح أشرح لكم إيش المشكلة وإيش اللي حاصل فيها. طبعا هذا جير الMG، هذا القطعة كانت راكبة عليه، يعني بالعامية نقولها فحمة أو بستم الكلتش، هذا اللي تضغط الكلتش، هذه متكسرة، فلهالسبب السيارة ما تشتغل، ما تدوكسل في السيارة وما تشتغل. طبعا بس تنكسر تطلع صوت يهرب زيت الجير وتطفي السيارة وما عاد تشتغل. اي نعم، هذا الجير، هذا السيارة. انا من قبل ما افك يعني عرفان المشكلة، ولكن زلت عشان يكون الشرح اوضح. وهذه معي انا عندي بستم من جير قبل شغال، هذا هو على